المغرب شهد في عهد جلالة الملك محمد السادس إصلاحات مهمة، وتمكن من أن يحافظ على أصالته وفي الآن ذاته من أن يواكب الحداثة والانفتاح. وقد همت الإصلاحات العديد من المجالات الدستورية والاجتماعية، ومن بينها أيضا إصلاح مدونة الأسرة. ويتعلق الأمر في نظري بإنجازات مهمة، لا سيما وأنها تمت بفضل جلالة الملك محمد السادس الضامن لدولة الحق والقانون. المؤسسات تلعب دورا مهما جدا في الدولة الحديثة، فعندما نتوفر على مؤسسة قوية فإن ذلك يساهم في ضمان تطبيق القانون، ويساهم أيضا في جلب الاستثمارات التي تعني فرص العمل وبالتالي تحقيق التقدم الاجتماعي. وفي عهد جلالة الملك تمكن المغرب من تحقيق تعزيز دولة المؤسسة القوية والتنافسية الاقتصادية، مما أهله ليكون أول مستثمر في غرب إفريقيا وثاني مستثمر على المستوى القاري. كما تمكنت المملكة من تحقيق التماسك الاجتماعي، وهذا أمر أساسي حيث أن جلالة الملك يعتبر رمزا لوحدة الأمة. ثم هناك انفتاح المغرب على العالم، باعتبار أن ذلك ينظر إليه كفرصة لتنويع الشراكات مع مختلف التكتلات الإقليمية. والمغرب أمة قوية أثبتت جدارتها عبر التاريخ، وتمكنت من تجاوز كل التحديات التي واجهتها منذ فجر الاستقلال. وأعتقد أن المغرب والأرجنتين مدعوان اليوم إلى تمتين أكبر لعلاقتهما في العديد من المجالات، وفي مقدمتها الابتكارات التكنولوجية والمعادن والتنمية المستدامة والسياحة والقطاع الفلاحي والأسمدة.